عليكم. اليوم مع وصفات مدينة زين راح نقدم لكم الرز على طريقة ماشي كيما الدار يديروها، ماشي تاع المرميطة، غنديروه في الفوق وهذه الطريقة ان شاء الله تعجبكم. اذا نبداو مباشرة مع المقادير. الحاجة الاولى ناخذ الجزر مع الزرودية والثوم نطحنهم. ينطحنوا عندنا زوج بصلات، حبه طوماطيش، العطريه عندنا فلفل الكحل، فلفله حمراء، كركب، راس الحانوت، سكينجبير والملح. الدجاج حسب المقدور اللي عندك في الدار، كان عندك اون كويس زير اون كويس، صدر كانت عندك دجاجه كومبلي والى اخره. الزيت والرز. الحاجه الاولى رايحه الرز رايحه نقليه كيما نقلو السميد تاع الطمين. حنقليه ومن بعد نرجع لك سيداتي. اذا راني نقلي في الرز، بلوتو راني نقلي فيه. واش رايحه ندير له شويه تاع العطور. شوفي، شويه فلفله حمراء، شويه فلفل الكحل، شويه كركب، شويه راس الحانوت، شويه سكينجبير وشويه ديال الملح، يتقلاو معاه بهذه الطريقه. كي يتقلى مليح ندير عليه الماء على حسب ما نغطيه، ولا نقول لكم على حسب شحال راكم دايرين. الا راكم دايرين كوبين تاع الرز ديروا 4 اكواب تاع الماء، وإلا راكم دايرين اقل نتوما وشحال ديروا، شحال ما ديروا من الرز ديروا الدوبل تاع الماء. اذا بعد ما تقلى او بعد ما تقلى ما بدلتلوش اللون تاعو بزاف، راح نزيد عليه الماء يغلي هكا بهذه الطريقه. هذولي هكذا ما غطيتو نخلطو مره هكذا ونغطي عليه نخليه يطيب سيداتي. اذا بعد ما طحنت ايضا الزروديه مع الثوم مع المعدنوس هامليك، راح نزيد نطحن البصله والطوماطيش معاهم ونرجع لك. اذا سيداتي بعد ما طحنت الخضر تاعي هذوك الزروديه والبصل والطوماطيش والمعدنوس والثوم، راح نقلبهم في الصني تاعي بهذه الطريقه. عفوا نخدم بيدي، بالنسبه ليا البنه في اليدين. راح نزيد معاهم شويه تاع الزيت، غير شويه برك، نزيد عليهم طوماط الشرقوطي، العطور والملح. خلطهم مليح مع بعض. بعد ما خلطتهم مليح بهذه الطريقه ناخذ الدجاج تاعي نحطو فيهم، نشرملو مليح معاهم بهذه الطريقه، نغطيه مليح
لازم الصني تاعك يكون عريض وطالع باش ما يدفقلكش هادشي. ومن بعد الروز تاعي متنساوش باش ديروا طماطم مصبره، راني درتها قدامكم، نسيت باش نقول لكم عليها. هكذا الرز تاعي راكم تشوفوا كيفاش طاب، نص طياب، ما خليتوش يطيب كامل، وفي نفس الوقت ما يتعجنش. كما نقولوا بالعربيه نردموا الدجاج تاعنا بالرز هكذا. ناخذ ماء سخون مع الطماطم المصبره نزيدها، كان باقيه في الطبسي كملت عليها. هذيك لاصوص نديروها فوق الروز تاعنا هكذا. اذا كان عندك بابي الومنيوم او كاين يقول لك ما نديروش بابي الومنيوم، نديرو بالبابي كويسون، دونك هادشي يبقى اختياري. واللي ما عندهاش تقدر تحطو ديريكتومون في الفور بهاد الطريقه، تردم مليح الدجاج تاعها وتشعل على الفوق تاعها غير من تحت، ما تشعلش من الفوق. ما تخليش الدجاج تاعها عريان. ها هكذا بهاد الطريقه. بعد ما يطيب سيداتي راني نوريهولك في طبق التحضير. اذا سيداتي بعد ما طيبت الروز تاعي ووجدته مليح، هاوليك كي وجد. انا درت فوق الدراري فرomاج، يحبوا فرomاج. هاوليك في الصني كيفاش خرج. اذا ان شاء الله يعجبكم وتسيو الطريقه تاعي، وما تنساونيش بجام وابوني وتقولوا لي في تعليقات رايكم. شكرا، الى وصفه اخرى. Ya si quieres dinero, lo siento, no tengo. She take my dinero, take my dinero.